السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، الناس اللي كيقلبوا على الساعة ديال السلعة ديال الخارج اللي عمرها خدمت في المغرب، هانتوما جبناكم هذا الكريك. هذا شي حاجة كبيرة، اللهم بارك. رحنا دايرين فيه promotion، الثمن ديالو غير 590 درهم فقط. هذا راه كبير. وجبنا لكم هذه القرقاعة هذه، la monnaie هيتاشي C 23 ال SR، هي فينا هيتاشي اصلية ما ناقصها والو، اللهم بارك، ما عمرها خدمت في المغرب، câblé ديالها d'origine. وجبنا لكم هاد الكريكيعه هذه، اللهم بارك الاخوان، poste ديال ال soudure، شي حاجة اصلية d'origine. هذا الاخوان ميني، راه غير صغير صغير بزاف، تهزو غير بيد وحده. ها انتم، صغير وخفيف وظريف. المهم الاخوان، بالي قبل ما يسالي يا غالي، اللي بغى شي حاجة مرحبا. وكاينه الاخوان هاد ال trottinette هذه، اللهم بارك، شي حاجة deux moteurs. هذه راه فيها الاخوان جوج مواطر، اللهم بارك، قوية بزاف. الثمن ديالها 8500 درهم.